السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. إجابة على أحد التعليقات إنه من عبى رصيد إلى الستور، مثل ما تلاحظون عندك هنا نزل شوية الستور، فطلعت كتابة إنه his service is currently undergoing. شلون يصلح هذا المسج؟ قاعد تظهر له هذا المسج وضحنا امامك. فكيفية تصليح هذا المسج، اول فقرة لازم نروح وين؟ نذهب الى الاعدادات. اذهب الاعدادات، بعد الاعدادات التاريخ والوقت، ادخل على التاريخ والوقت، اعدادات التاريخ والوقت، فتقول ضبط باستخدام الانترنت او سوي انت ضبط يدوي. المهم انه التاريخ تجيبه مضبوط هو والساعة، تتحقق من التاريخ اللي عندك. ف ابسط شيء انه انت مكانك الانترنت ضبط باستخدام الانترنت. هاي اول شيء تتأكد من التاريخ والوقت، وبعد التاريخ والوقت تتأكد من شنو عندك الشبكة، وتفعل الاتصال بالشبكة، وتذهب إلى إعدادات بالإنترنت واستخدام الواي فاي، وتقول له سهل. ننتظر إلى أن تطلع الشبكة، شبكة محمد، هاي شبكة البيت. موافق. زين، هسه اول شيء كمل اختبار صحة. فبعد ما كنكت انترنت، تأكد من الانترنت انه كنك، تروح على التاريخ والوقت وتسوي عندك الاعدادات التاريخ والوقت نضبطها. فاهم شيء تتأكد من التاريخ والوقت. فاذا ضبطت عندك كليتها، خلصنا تاريخ ووقت، كنكنا انترنت مضبوط، تروح على الطاقة وتروح على خيارات الطاقة وتسوي إعادة تشغيل الجهاز. فبعد ما تسوي إعادة تشغيل الجهاز راح يشتغل عندك سوق سوني بكل سلاسة. هذا اللي كان عندي. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك، وتفعيل جرس التنبيهات. إذا كان عندك أي سؤال استفسار اكتب لي أجاوب بالتعليقات وسرد عليه بأقرب فرصة ممكنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.